اللهم إني أسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين والملائكة المقربين. اللهم اجعل ألسنتنا عامرة بذكرك وقلوبنا بخشيتك وأسرارنا بطاعتك، إنك على كل شيء قدير. حسبنا الله ونعم الوكيل. A complex numbers. Remarks. The imaginary number I is defined as I equals square root of negative 1. Remark number 2. I bar 2 equals negative 1. 3. I bar 3 equals negative I. Remark number 4. I bar 4 equals 1. Or I to the power any number multiple of 4 equals 1. Example. Find in simplest form the following. I bar 37. Another active I bar 37. I bar 36 times I bar 1. أنا عارف إن 36 multiple لل4، فبالتالي I bar 36 الأنسر بتاعها is 1، ويبقى معايا ال I، يبقى الفاينل result is I. طيب لو الباور كان نيجاتيف فأنا هكتب ال I bar 40 نيجاتيف 43 I bar نيجاتيف 43 times 1، وبعدين هشيل ال 1 ده واكتب I to the power any number multiple to 4 بس يكون greater than 43، فنخليه I bar 44. يبقى كتبنا I bar نيجاتيف 43 زي ما هي، وهشيل ال 1 واكتب I bar 44. طبعا احنا عارفين ان في المالتبلاي بنعمل adding للبارز، هتبقى I bar نيجاتيف 43 بلس 44، فالباور هيبقى 1، يبقى الفاينل ريزلت I. طيب بالنسبة للي بعد كده I bar 4n بلس 29، هي ممكن نكتب I bar 4n times I bar 29 على اساس ان في المالتبلاي بنعمل ادنج للبارز فترجع البروبلم زي الاصل بتاعها. equals الجزء الاولاني اللي هو I bar 4n ده 1 times I bar 29، انا هبحث على bar divisible by 4 ويكون smaller than 29، هلاقي I bar 28 times I bar 1. طبعا I bar 28 1 يبقى لي I. طيب 1 over I bar negative 5 أنا أقدر أكتبها I bar 5، وال I bar 5 هي عبارة عن I bar 4 times I، فهلاقي الفاينل ريزلت بتاعتي I. الإكزامبل اللي بعد كده بيقول لي find in simplest form each of the following. طبعا أنا عندي في letter A two brackets between them negative، فأنا هدخل النيجاتيف دي على البراكت اللي وراها على طول multiply. أما البراكت اللي في الترم الأولاني ملوش أي لازمة، يبقى 12 minus 5i negative 7 positive 9i. طبعا ال 12 والنيجاتيف 7 دولت like by using calculator the result is 5. negative 5i plus 9i هتدينا 4i. طيب letter B root negative 18 times root negative 12. أنا عارف إن الروت negative 18 هي root 18 times root negative 1، يعني أقدر أقول عليها root ال 18 بالكالكوليتر 3 root 2، وروت النيجاتيف 1 احنا متفقين إن هو I، يبقى أنا كده إيه جبت روت ال 18. طيب بالنسبة لروت النيجاتيف 12 أنا عارف إن هي برضه هتبقى روت ال 12 I، يعني 4 روت ال 4 في 2 روت 3، ده روت ال 12 بالكالكوليتر I. كده بقى دلوقتي هنعمل دول multiply، أقول له therefore root negative 18 times root negative 12 equals
3 root 2 I times 2 root 3 I. طبعا هنعمل 3 root 2 times 2 root 3 هتديني 6 root 6 I times I باي باور 2. وما ننساش ان I باور 2 نيجاتيف 1 هيبقى الفاينل ريزلت نيجاتيف 6 root 6. طيب بالنسبة لسي أنا عندي هنا product of 5 minus 6i multiply 3 plus 2i. خدنا من prep 1 ازاي اعمل expansion للبرودكت دول عن طريق ايه؟ نعمل extremes first by first second by second وبعدين نعمل product of means وال product of extremes ونعمل addition للريزلت. دي هتدي نيجاتيف 18 i ودي هتدي 10 i. فبالتالي الميدل تيرم بتاعها هنعمل دول اد هيبقى نيجاتيف 8 i. هيبقى هنا 5 by 3 15 نيجاتيف 8 i نيجاتيف 12 i باور 2. ما ننساش ان الاي باور 2 دي بنيجاتيف 1 فهتغير النمبر اللي جنبيها بالاديتيف انفرس هيبقى 15 minus 8i plus 12 هتدي 27 minus 8i. دي طريقة. طيب أنا ممكن نفس البروبلم أحلها بطريقة تانية اللي مش فاكر الميثود بتاعي prep 1 هنعملها بطريقة تانية خالص وهتدي طبعا نفس الريزلت. احنا هنعمل الفيرست هنعمل distribution على البراكت والسكند هنعمل distribution على البراكت هيدي 15 plus 10i minus 18i negative 12i باور 2. وهنيجي نعمل like terms دول اللي هم 10i minus 18i هتدي negative 8i. وطبعا الاي سكوير بنيجاتيف 1 هتغير النيجاتيف 12 دي هتخليها بوزيتيف 12 وهيجي نفس الإجابة 27 minus 8i. طيب بالنسبة للليتر دي هنلاحظ بس إن التو براكتس دول the same أو أقدر أقول عليهم إن هما conjugate لأن هما اختلفوا بس في الساين بتاعت الإيماجينري بارت اللي هو نيجاتيف 3 i مع 3 i يعني في نيجاتيف 3 وهنا في 3. فعشان نعمل اكسبانشن بنعمل first by first يبقى 16 نيجاتيف second by second هتدي 9 i باور 2. وطبعا عارفين ان i باور 2 نيجاتيف 1 هتبقى 16 نيجاتيف 9 باي نيجاتيف 1 اللي هي على طول 16 بلس 9 تدي 25. طيب بالنسبة ل problem E برضه احنا عندنا هنا bracket all power 2 ده احنا كنا عارفين من prep 1 ازاي اعمل expansion الفيرست باور 2 وبعد كده first by second times 2 دايما first by second times 2 وبعدين positive السكند باور 2. طيب 3 باور 2 اللي هي 9 plus 3 by 2i by 2 هتدينا 12i plus 4i باور 2. وطبعا احنا عارفين i باور 2 هتغير 4 تخلينا نيجاتيف 4 هتبقى 9 plus 12i نيجاتيف 4 هتبقى الفاينل ريزلت 5 plus 12i. بالنسبة لليتر F باور 10 احنا ما نعرفش نعمل اكسبانشن لباور 2 زي البروبلم اللي قبلها على طول. طيب باور 10 دي ممكن نعمل خدعة بسيطة جدا هنخليها 1 minus i all باور 2 all باور 5 لان احنا عارفين هيبقى عندي براكت عليه باور وجوه براكت عليه باور تاني بنعمل دول تايمز. هنشتغل جوه 1 minus i باور 2 هنعمل اكسبانشن الفيرست سكوير first by second times 2 plus السكند سكوير كل ده باور 5 ما ننساش هتبقى 1 minus 2i والاي باور 2 هي نيجاتيف 1 كل ده باور 5 هتبقى equals 1 نيجاتيف 2i نيجاتيف 1 باور 5. احنا عملناها تاني معلش هنكنسل النيجاتيف 1 مع ال 1 تدي نيجاتيف 2i all باور 5.
هنوزع هنعمل distribution للباور على النيجاتيف 2 وعلى الاي. هتبقى الريزلت بتاعتي نيجاتيف 32 اي باور 5، واحنا عارفين كده لو جينا في درافت الاي باور 5 هي اي باور 4 تايمز اي، وطبعا الاي باور 4 1 هتبقى الفاينل ريزلت بتاعتي اي. يبقى هنا نشيل الاي باور 5 ونكتب بدلها اي، يبقى الفاينل ريزلت بتاعتي نيجاتيف 32 اي. هنا بيقول لي if two complex numbers are equals then the real parts are equals and the imaginary parts are equals. بمعنى احنا شايفين النمبر اللي قدام دوت اللي هو a plus bi دوت يعتبر complex number. ليه complex number؟ لأن هو فيه جزء real اللي هو ال a وجزء imaginary اللي هو اللي جنب ال i اللي هو ال b. لو two complex numbers equals يبقى ال real equals ال real، يعني ال a equals ال c وال b equals ال d. طيب يعني ايه conjugate numbers؟ انا عندي a plus bi ده complex number، لو عملت change بالsign of the imaginary part اللي هي positive b دي خليتها negative b، فبالتالي a plus bi و a negative bi دول هيبقى اسمهم conjugate numbers. طيب ميزة بقى الكونجيجيت نمبرز ايه؟ هناخد اكزامبل عشان نشرح عليه. لو عندي 3 plus 4i الكونجيجيت بتاعتها 3 minus 4i، تعال نعملهم adding هلاقي ان ال 4i والنيجاتيف 4i كانسل، فبالتالي الرول بتاعت الاديشن او السم هيبقى 6 يعني belongs to r. طب لو عملت لهم multiply هنعمل first by first negative second by second هتدي 9 minus 16 i square equals 9 plus 16 يعني 25، يعني برضه الريزلت belongs to r. يبقى النمبر لو عملنا له sum مع its conjugate بيدي real، ولو عملنا له multiply مع its conjugate برضه هيديني real، ودي هي الفايدة بتاعت الكونجيجيت نمبر. طيب هنشوف example. بيقول لي find in simplest form each of the following. بالنسبة ل A 4 minus 6i over 2i. لو بصينا في الدينومينيتور عندي هنلاقي اللي هو 2i. أنا عشان أحط النمبر دوت in simplest form أحول الدينومينيتور لريل، فهو عامل multiply i over i. إنما في letter B لما أجي أحلها هنلاحظ إن الدينومينيتور بتاعتي complex number 3 minus 2i، فعشان أحول الدينومينيتور لريل هعمل multiply الكونجيجيت of the denominator اللي هو 3 plus 2i over 3 plus 2i. يبقى خلي بالك من الفرق، لو الدينومينيتور فيه i بس مفيش plus أو minus فيه، يعني مش على صورة الكومبلكس نمبر اللي هو a plus bi فبعمل multiply i over i. إنما لو كان it's formed complex يعني a plus أو minus bi فعمل times the conjugate. هنكمل letter A هنحلها. طبعا الدينومينيتور 2i multiply i هيبقى 2i بار 2، وال i هتتعمل multiply 4 minus 6i هلاقيها بقت في النيميريتور 4i minus 6i سكوير، وتحت طبعا i برضه اللي هي نيجاتيف 1 هتبقى 2 times نيجاتيف 1. النيميريتور هيبقى عندي 4i، الاي سكوير هتغير ساين الكوفيشنت هتبقى بلس 6 عشان هي نيجاتيف 1 ونيجاتيف 1 باي نيجاتيف 6 تدي بوزيتيف 6، والدينومينيتور هيبقى نيجاتيف 2 هعمل 4i over نيجاتيف 2 6 over نيجاتيف 2 هتبقى نيجاتيف 2i نيجاتيف 3. بالنسبة بقى لدي هنكملها هتبقى 26 multiply 3 plus 2i. ما تستعجلش وتعمل distribution 26، استنى لما نشوف الفاليو بتاعت الدينومينيتور. طبعا هنا هيبقى عندي 3 minus 2i times 3 plus 2i. هنشتغل على الدينومينيتور ونثبت النيميريتور دلوقتي، يبقى 26 times 3 plus 2i. في الدينومينيتور يعني first by first هيبقى 3 by 3 يعني 9 نيجاتيف second by second اللي هي 4i بار 2 هنلاقي
الدينومينيتور 9 بلس 4 عشان I بار 2 نيجاتيف 1. النيوميريتور احنا ما زلنا ثابتينه ما عملناش فيه أي شغل، يبقى 3 بلس 2I. هلاقي إن الدينومينيتور 13 والنيوميريتور ما زال زي ما هو. في هنا بقى simplify ما بين 26 وال 13. 26 over 13 is 2. هيبقى 2 bracket 3 plus 2i ونعمل distribution لل 2 هيبقى final result 6 plus 4i. البروبلم اللي بعدها بيقول لي if x plus yi equals 3 plus I times 3 minus I over 2 plus I find the values of x and y. أنا الأول همسك right hand side هعمل له simplest form اللي هو 3 plus I times 3 minus I over 2 plus I. أنا شايف إن numerator difference between two squares هنعمل first by first negative second by second 3 by 3 9 negative I by I by bar 2 والدينومينيتور هنثبته. هلاقي النيوميريتور 9 plus 1 عشان I square بنيجاتيف 1 وقبلها نيجاتيف تحول بوزيتيف 1 over 2 plus I يعني أصبحت 10 over 2 plus I. دلوقتي بقى هنشتغل conjugate للدينومينيتور عشان نحوله للريل. هيبقى conjugate الدينومينيتور 2 negative I over 2 negative I. هيبقى numerator by numerator يعني 10 times 2 negative I over first by first تبقى 4 negative second by second اللي I square. هتدي 10 times 2 negative I over 4 plus 1 اللي هي 5 يبقى 10 multiply 2 minus I over 5. طبعا في هنا simplify ما بين 10 و 5 تبقى 2 times 2 minus I يبقى الفاينل ريزلت بتاعتي 4 negative 2I وهو كان قال هي equals x plus yi. في الحالة دي الريل equals الريل والimaginary equals imaginary. يبقى عندي ال x equals 4 وال y equals negative 2. problem اللي بعدها بيقول لي choose the correct answer if L و M are the roots of the quadratic equation x bar 2 plus 1 equals 0 then L bar 2018 plus M bar 2018 equals ومديني التشويس بتاعتي. أنا أولا هجيب التو روتس بتاعت الإيكويشن. أنا عارف إن ال x bar 2 plus 1 equals 0 يعني أقدر أقول إن ال x bar 2 equals negative 1. هناخد الروت يبقى ال x equals positive or negative root negative 1 واحنا عارفين root negative 1 اللي هو I تبقى positive or negative I. كده التو روتس بتاعتي positive I و negative I يعني ممكن أقول إن ال m equals I وال m equals negative I. هنيجي نعمل بقى substitution في اللي هو عايزه. L باور 2018 plus m نفس الباور هي عبارة عن I بار 2018 plus negative I بار 2018. طيب احنا عارفين ان الباور النيجاتيف بيكنسل ان الباور الايفن بيكنسل النيجاتيف. فبالتالي انا عندي السكند بارت اللي هو نيجاتيف I بار 2018 هيبقى هو I بار 2018. هيبقى عندي I بار 2018 بلس زيها بالظبط يعني 2 times I 2018. تعالوا بقى نشوف 2018 دي equals what. I بار 2018 هنسمي دي الإيكويشن عشان ما ننساش بس. أنا أقدر أخليها I بار 2 whole بار 1009. طب ال I بار 2 هو نيجاتيف 1 باور 1009. طبعا الباور القاضي يحافظ على النيجاتيف يبقى الفاينل ريزلت نيجاتيف 1. كده هقدر أشيل
I بار 2018 وحط بدلها negative 1. يبقى هقول له كده from 2 in 1 هلاقي إن ال بار 2018 plus M bar 2018 equals 2 times negative 1 يعني negative 2. يبقى الاختيار بتاعي C. Number 2 بيقول لي هنا 1 plus I bar 2020 equals. أنا طبعا بار 1 2020 دوت مش عارف أتصرف فيه، بس أقدر أخليها 1 plus I or bar 2 or bar 1010. وبعد كده هنتصرف في البراكت بار 2 دوت هيبقى 1 اللي هو first square first by second times 2 plus second square. وأنا عارف إن ال I بار 2 بنيجاتيف 1 يروح مع البوزيتيف 1 بقت 2I بار 1010 اللي هي 2 بار 1010 times I بار 1010. طبعا ال 1010 دي أقدر أخليها I بار 2 or بار 505. ال I بار 2 دي بنيجاتيف 1 والبار قد هحافظ عليها تبقى نيجاتيف 2 بار 1010. طبعا الاختيار كده واضح ان هو مش B ولا C ولا D، يبقى انا شاكك ان هو A بس لازم اتأكد. فانا همسك البراكت في A اللي هو 1 minus I بار 2020 هننفذ فيه نفس الخطوات. هيبقى 1 minus I بار 2 all بار 1010. وبنفس الطريقة اللي فاتت هيبقى 1 negative first by second times 2 plus second square ونكنسل I square مع البوزيتيف 1 هتبقى negative 2 بار negative 2 I. طبعا هنعمل كده طريقة أفضل شوية هتبقى negative 2 I بار 1010. خلي بالك إن البار اللي كانسلينج اللي هي 2 I بار 1010 اللي هي 2 بار 1010 times I بار 1010. على فكرة تطلع نيجاتيف 2 زيها زي ايه الإكويجن اللي احنا حصلنا عليه. يبقى الاختيار بتاعي ايه. problem اللي بعديها بيقول لي conjugate بتاع 2 plus I or power negative 1 is. طيب أنا أقدر أقول إن 2 plus I or power negative 1 أقدر أكتبها 1 over 2 plus I. هعمل multiply conjugate of denominator 2 minus I over 2 minus I هتبقى 1 by 2 minus I and 2 minus I over هنعمل denominators times 2 by 4 negative I by I by I power 2 هتبقى 2 minus I over 4 plus 1 يعني 2 minus I over 5. يبقى الاختيار بتاعي C. problem اللي بعديها which is the following is a factorized with expression x over 2 plus 4. طيب أنا عارف إن x over 2 plus 4 ما ينفعش يتعملها factorization عشان لازم تكون difference between two squares. فأنا ممكن أخليها x over 2 negative 4 I square. يبقى كده نغير المرجع عشان I square بنيجاتيف 1 فهتحول لنيجاتيف 4 تخليها بوزيتيف 4 تاني. بعد كده نعمل factorization بتاعنا x و x 2i و 2i براكت نيجاتيف وبراكت بوزيتيف. هلاحظ ان الاختيار بتاعي دي. problem اللي بعديها 1 plus I bar n over 1 minus I equals 1 وعايز ال smallest positive integer n اللي بيخلي 1 plus I over 1 minus I over bar n equals 1. طيب انا همسك الاكسبريشن 1
plus I over 1 minus I أخليه in simplest form فأعمل multiply الconjugate of denominator. فكده أصبح عندي in numerator 1 plus I over power 2 والdenominator 1 negative I square. طبعا هنعمل expansion numerator زي ما عارفين هيبقى first square first by second times 2 second square والdenominator يبقى 1 plus 1. هنا ال I power 2 negative هتتكنسل مع positive 1 هتبقى 2I over 2 يعني كلها بقت I. بقى الاكسبريشن I power n ايه بقى السمولست نمبر اللي تاخده n ويخلي الانسر ده ب1 اكيد هي ب4. وبكده يبقى خلصنا الكومبلكس نمبرز. اللهم إني أستودعك ما قرأت وما حفظت وما تعلمت فرده عند حاجتي إليه إنك على كل شيء قدير. حسبنا الله ونعم الوكيل.